كله خير الحمد لله، بعتوا لنا كل حاجه. انا بشكر بتوع اهل السعوديه، شاكرين الملك سلمان. الاحساس باللي جاي عيد عيد، ودلوقتي النهارده يوم عيد عندي، ربنا خلاص الامل بتاعي انحل والحمد لله ربنا وقف جنبنا. يجيب ولاد ابني بالسلامة، وربنا يخلي اللي هيعمل لهم العملية واللي هيروحوا معاهم، وربنا يخلي مصر ويخلي السعودية ويخليكم كلكم.